بسم الله. السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم غنشدو في جارة محبوبه، لانها صراحة الله اقسم بالله واحد الانسانة طيبه، وشفتها كيفاش مسكينه من هنا لهنا لهنا. والله من قبيلة وانا تنبارطاجيها وبغيت شي فيديو يطلع لها ال tendance، ولكن ما كتبش. نتمنى هذا المقلب يطلع ليها، وحق الله تمنيت حتى هي يطلع لها شي فيديو لان انسان ماشي بالضروري يطلع عليها ال tendance، موسى يطلع عليها القناه. طلع لها. تساعدوها. مسكينه القناه. القناة طلع عليها، حيت حتى شي فيديو ما طلع عليها. وصراحة الله بقينا في مصدر جالسين، قلت لها والله حتى فيديو ما طلع عليها. قلت لها كون نعرف زعما كيفاش انا نهزوك الناس انا من عندي ونصيفطهم عندها، والله ما كرهت يطلع عليها داك الفيديو. يا ربي نكونوا وجه الخير عليها وطلع عليها هذا الفيديو يا ربي. واللي تيبغي فاتي يدخل عندها ويقول لها جيت من عند فاتي. شكرا لكم كامل الناس اللي دخلتوا عند الناس اللي حطيت في المنتدى، الله يكثر خيركم. المهم المقلب هو راه غادي تكرفصوا عليها، ولكن ما عندكم ما ديروا. المهم خليكم معنا تتقرب تهبط وغنعاودوا ونعاودوا نشعلوا ونعاودوا الكاميرا. نشعلوا الكاميرا. المهم غنديرو راسي كنصوروا دابا الفيديو عادي وهي شوفي هاد التصويره هي. صافي. السلام عليكم متابعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. تحية لكم. نتمنىكم تدخلوا في هذا la vidéo، ديروا لنا like، partage، تنبغيكم. سلام اختي مالا انا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. تحية للجميع، واليوم فيديو جديد في دار امي حليمه. مفاجآت جداد ان شاء الله واوجه جداد ان شاء الله معنا في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا كلكم بخير، ومبروك اختي ال tendance ان شاء الله، ومبروك لها ثاني المرتبة دابا السادسه. السادسة. وان شاء الله تبقى ديما من هنا الاوائل، ومن هنا تبارك الله القدام، تزيد القدام وطلع عليها القناة حتى هي. ومبروك لامي محبوبه حتى هي المليون ان شاء الله، وجوج المليون وثلاثة المليون، علاش لا. وتحية للقنوات كاملين كاملين. الحاضرين، تحية لهم. تحية ليهم ان شاء الله يا ربي. واليوم اسمحوا لنا، اليوم راه والله الا اليوم راه تحية غيكون واحد النهار مسكينة. زوين. تحية مسكينه حتى الجارت محبوبه، حتى هي مسكينه واحد الانسانة دخلت لي لخاطري. ما عمرها دار وظريفه بزاف، ولكن سبحان الله ما عرفتش انا ما ارتحيتش لها، ما كنتش تنظري فيا، ما عرفتش انا ما ارتحيتش لها. واش كتصوروا؟ اه. نجي نلعب معاكم تعالى. اجي. واجي انت هنا وخليها تمشي ليه، علاش تجيبيها حدايا؟ اجي انت حدايا. صافي اختي، الا كنت غادي لا غير سيري ملي خليها هي الوسط، هي حيت هي مولات الفيديو. صافي. فهمتي؟ باش تجي انت هنا ونجي انت تتي على سباره، قلنا لك سيري غير الليل، قلت لك غير سيري جلسي حداها من الليل. اجي حدايا، اجي حدايا اختي. وكما كتشوفوا معنا جارت محبوبه العزيزة الغاليه. معكم خديجة شانيل، اخت فاتي ام ريان، اخت مراد القناه. وكنتمناكم تدخلوا عندها واش ورئيسه. سخرك شي حد تجيبي صلايه؟ لا، بغيت نصلي. ايوا سيري صلايه الاولى، بغات تبان في الفيديو. اجي اجي، ويلي مالك انت مالك معاها؟ ماشي معاها والو. وعلاش دايرة تتهضري بحال هكايا؟ قلت لها الصلاة هي الاولى، ماشي الفيديو هو الاول. اختي انا راه بصح الصلاة هي الاولى، كذبت انا في شي حاجة؟ ايوا هي مسكينه غادية تصلي، وحنا كنديروا الفيديو بغات ما كاينش شي دموع حتى ما تبكي علينا، طيحي عليا اختي باطل. اجي ما ديش عليها، اجي اجي، بركي بركي بركي، واه بركي دابا انا قلت لك بركي، ديش عليها ما تعرفش تهضر. قطعي قطعي سميتي الفيديو. لا لا لا. قطعي في المونتاج، ما قطعي قطعي. لا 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 لا. قطعي في المونتاج، مش ما يقولوا انا اللي لا لهم كانت كتبكي مسكينه تاثرت. امك شوية، امك شوية. اوكي خوتي، احنا الحمد لله. صافي اختي، الا غندير لا والله غنحيد. الا بصح غير لا لا لا. شي هذا ونمشي. لا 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 اختي، لا لا بركي، لا اويلي نسحاب وجهي، انا نسحاب وجهي. عمرها اختي دارت معايا بحال هكا، زعما كتعامل معايا وتشد فيا وتبوسني وتطلع معايا وتهبط معايا وكنضحكوا وانا نمشي مع نصورك. المنافقين. انا اختي شنو درت لك؟ لا القسم ماشي. واش دارت لك شي حاجة؟ شي حاجه، قولي الا درت لك شي حاجة. ولاش دايرة هاد الدريه قلبها هكا؟ ايوا حنا تنصوروا، صورت معانا صافي. عادي، انا تنبغي نبان معاها في فيديوهات هكا، ما تبغي تبان معايا. هي مسكينه كتبغي تبان معايا. أنا تنبغي- باش ما تقوليش زعما ما بغيتش. انا اي فيديو كنديرها معايا لانها كتستاهل. هو حنا خوت وهي مرضية. مهم خوتي كما قلت لكم. بلاتي بعدا حبسي، قطعي هادشي اختي كله اللي كانت فيه اختك وهذا، غير قطعي وكملي الفيديو بحال ما وقع والو. لا لا لا. والله الا اختي بقاي. غير قطعي هادشي هذا. واش انت شنو المشكل والله قسم لقيتي؟ قطعي. ما لقيت حتى شي مشكل. علاش ما تتعلميش من الدروس؟ الواحد هو يتعلم من الدروس. يا ما درتي بنادم خير وعضولك اليدين. سالينا، اللي بغى يصور يصور راسو. على انت نهار بتطلعي قناه تطلع لك شي طلعتيها بدراعك، انا غادي نطلع قناه تطلع عليك، غادي طلعتها بدراعي. واحد طلع ماشي اليوم بنادم طلع عليا وغدا يبدا يدوي عليك ولا يبدا يهضر عليك. ويلي، واش كتهضري بصح؟ كنهضر بصح. انا تنقول الواقع، الصحبه صحبه والخدمه خدمه. كيفتو لي عقلي. لا اختي صافي اختي، الله الا غير صوري اختي، خذي راحتك. بالي انا غنمشي نطلع في حالي. لا اختي، انا اختي دابا اختي انت والله شكون غادي تنوض؟ اختي ما عرفتش شنو مالها معايا، واش درت لك شي حاجه؟ لا، ما درتي ليا والو. هي أنا كنقول متبعاني، الواقع. راه تتبغيني. والله العظيم انا غير حيت مسكينه حتى هي كتبان معايا فين ما بغيت ندير شي فيديو بلا ما نقولها بلا والو، كتجي مسكينه وكتبان معايا وهذا. دابا شتي علينا جايه ندير غير صلايه نصلي. انت بحال كاع كتفرجي فيها تتفرج. كنتفرج، والله القسم الا كنتفرج فيها. دابا الا جبنا تليفونك لقاك ما دايره لها حتى like. ايوا هاكي اختي جبدي، شوفي اختي واش دايره مع like ولا ما دايره لاش، ولا دايره لا abonné ولا ما صوري دايره مع لاش. اختي، انا غنطلع في لا يا حالي. اختي لا غير لا دابا واش نتوما دابا بجوجكم؟ تتسالي ولا ما عرفتش اختي انا معايا اش درت لك شي حاجه، اديتك بشي حاجه، قصتك بشي حاجه؟ وقيلا انا ما غنوقع. عمرها درت معاك، ملي شفتها بالعكس شداتني وباستني ومروه جات محبوبه ومسكينه وتمشي معايا وتطلع معايا وتهبط معايا. ما فهمتش اختي، غير دابا راه كانت معايا مزيان. واش قالت عليا شي حاجه؟ ما نعرف، سولها هي. شنو هي اختي؟ واش انا اختي داكشي ماشي أنا من ما أسلوبي نتيقش أختي، صراحة. وماشي من اخلاقي اختي، ماشي انا ماشي من داك النوع، بالعكس ما والله القسم تيقيش. يحسن ليا دابا الشرف. شكون غتيقي، اختك ولا هي؟ وانا زعما انا ما تندمش فيها. سبحان الله الصوت. اصلا انا ديك الهضره كامله اللي تنقول لك من الاول حتى الاخر، كيدوز واحد النهار وترجعي ليها، كنبقى ندابز معاك على داك الشيء وفي الاخير كترجعي لهضرتي. قالت يا الخير. اختي الناس راه ماشي بحال بحال. لا، الاغلبيه ماشي بحال بحال. أنا ماشي كل أختي، واحد أنا رضيت الوالدين، كل واحد وكيفاش داير. حنا ما قلناش لك مسخوطه، انت مرضيه، ولكن انا ما قلت لك زعما ما تصوريش، حنا تنصوروا ما تجيش تدخلي علينا. صافي اختي الله يعاونك. حتى دابا بقات لنا دابا اختي القناه سميتو ملي بدينا اختي الهضره ملي شتيني ولا اختي الله يسهل عليك والله العظيم ما عرفت كانت علاش معايا. تمشي بحال انا تصور معاك حيد عليا. غير بلاتي، دابا نتوما جبتوا لي الضحك. واش نتوما مالكم؟ واش بكم شي حاجه؟ كانت معايا انت شتيها معايا ونضحكوا بجوج وسيقنا بجوج وجي يا مروه وتبعيني، غير انا اللي تمشي معايا وتجي معايا، ما فهمتش. مسكين بقيتي فيا. طب يلا تصالحوا، خلينا نصوروا. لا تصالح معاك، لا تصالحي معايا، ما تصالح معاك، حيدي بعدي مني، تصالحي معايا، ما تصالح معاك اختي. دابا الدريه. ما تصالح معايا، مانيش داخله باش تصالح معاك. واش انت مرتي؟ انا باش تصالح انت ما تبعي الدريه بحال هكا؟ واش انت اختي ويلي اختي لا. واش انت تستدي تشوينا مع الناس ولا شنو؟ ويلي. خليها عليك والله العظيم غير حيدي هادشي هو هذا الفيديو، دابا ما درتي والو، حيدي عليك هادشي كامل اختي وسمحي لي. انا اختي ما درت لك حتى حاجه والله العظيم، والله القسم انا شنو ما درت لها حتى شي حاجه وما شاركت معاها حتى شي حاجه، والله القسم. راه انا كنخدم باش ناكل بحالاتك باش تطلع لك شويه. هاد المقلب والله بغينا. سمحوا لي والله واخا بغيت نطلع عليها. غتكلاشي خديجه وتكلاشي. السلام عليكم، ما تكرهشونيش، بغيت نطلع عليها الفيديو حيت والله الا صورت وما طلع عليها حتى فيديو. والله. والله تضريبه والله دخلوا عندها. شي واحد ولا شي واحد. مقلب واعر، نتمنى. اويلي من الصباح وانا تستاهل، جيت شوفوا. وانا وياك اللي تجبد شوفوا. نكذب عليك. تستاهلوا. اللي كيبغي فاتو يدخل عند مروه جات محبوبه، والله العلي العظيم الا كونوا اكيدين المقلب هو كان صعيب شويه. جايه ديس الله مسكينه بتصلي. كان صعيب شويه المقلب. والله القسم انا ماشي زعما انا والله يا اختي ماشي انا ما نقدرش شوفي حنا شي غير واحد شفنا ما القناه نقدرش ديالك انا نضرب. وفاطمه الزهراء وتفرجنا شفنا فيها. الفيديوهات ديالها ما ما طلعوش. طالعينش، قلت لها نديرو شي مقلب هو اللي غادي ان شاء الله. وهذا راه كنصور بالكاميرا وغندوز لها الفيديو ليها هي باش ان شاء الله يطلع، ونتمنى هذا الفيديو يطلع ليها. وهي راه شوفوا هي راه منين جيت هي فاتي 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 والله كلشي وقعت البنات. ناس والله. وإلا جيتو تشوفوا الفيديوهات كامل بنت مع الناس. القسم والله. سمينا ومعنا كاملين، ودابا كتجي اخوتي شويه صعيبه يعني باش حتى باش يبان معاك غتفرقوا. بنادم ويدير هو شي فيديو ولا شي حاجه ويبقاو عاوتاني ما تبانش معاه، كتجي شي شويه بحال زعما بغيتك غير في قناتي. بالعكس انا من داك النوع اللي راه جيت نصور مع القنوات شوفوا الله كاملين. يسهل عليها ونتمنوا ليها الخير. كاينه الفوق اخويا. كاينه الفوق اخويا ياسين، الله يسهل عليها والله يوفقها. وكان مقلب زوين، درنا لها مقلب. ان شاء الله ما عندها ما يدخل دير. عليك بالخير ديالك. دخلوا ان شاء الله بالخير وديروا لي like. ودعموها وراه مرضية هاد الفيديو الوالدين. هاد تلوحوا لك فاطمة الزهراء عندك في التليفون ولا في القناه. انا أنا غير cadeau. ضحكت، انا غير ضحكت. عندكم cadeau بين بكا. عندكم تهجموا عليا والله حتى عزيزه. انا اصلا كنت من قبل والله كنت بغيت نصوروا معاه باش انا يعني باش صراحة عزاز صدمت. عليا، شفت الام ديالها واش تعاودت لي اختي فاتي ام ريان على الام ديالها وعلى الظروف وعلى المرض. تفكرت الام ديالي وتفكرت المعاناه وتفكرت شحال خدمت عليا وشحال صبنات عند العيالات وشحال خدمت عند الحواح في الجرادل. يعني خوتي اش غادي نقول لكم، واحد المعاناة اللي هي كبيرة كبيرة كبيره. الله يسهل عليك مرضية. الزوج ديالي اللي قسم الله خوتي، واخا نشرب غير الخبز والماء وناكلو هانيه. الله يسهل الام عليك. ديالي كنتقاتل، وفاش كنشوف شي حد بحال هكا مرضي كيعجبني. كان انا حصل لي الشرف انني تعرفت عليك وتقربت الشرف ليك. ليا. وكذلك اختي خديجة انسانه طيبة معايا قبيلة راكي معايا، كنقول لها علاش زعما ديري بحال هكا ما عرفتش. هي وياها ما ما كيتفرقوش. كنتفرقوش وكتفهمني وكنفهمك. كنتفاهموا أنا وياها من عيني. والله العظيم وهي عزيزة كتشوف فيا عليا. وكنشوف وتا دريويشه ماشي شي وحده اللي كتآذي عزاز عليها الناس وصورات مع القنوات. الله يسهل على فيكم الجميع يعني يا التواضع، وكنبغي الانسان اللي كيكون متواضع. ويعني تا انا حسن ليا الشرف تلاقيت مع الحباب ومع خوتي اللي ما عنديش، بحكم خوتي غير انا اللي عند الام ديالي. عزاز عليا كاع الخوت وعزاز عليا كاع البنات كاملين، كنديرهم في واحد المثابة اللي هي كبيرة وربي اللي شاهد. والله يجعل ربي يسهل عليكم ويخليكم آمين. ديما مجموعين يا آمين ربي، يا ربي، ويخليكم آمين. ولا دارك يا ربي. امين امين. والله القسم الا راه اش غنقول لكم، داكشي درتو معايا غتمشيو وغنبقى ديما والله شوفوا كنتفكروا والله. جارت محبوبه راه شافت التعامل ديالي حاجة مرحبا، وانا من الناس اللي ما كنحسبش، حيت ملي كيتلاقاو الوجوه ماشي بحال ملي كتكون الكاميرا خلف. وصراحة الله حتى دوك الناس اللي تلاقاو معايا والله حتى هما عمر ليهم الدار، يعني يسلموا عليا كبروا بيا، فاتي طلعتي زوينه، فاتي جيتي زوينه، ماشي بحال فعلا اليوتيوب. فعلا فعلا. ماشي اليوتيوب ما عطاكش حقك. والله يسهل على الجميع يا واي ربي، واحد الله يوفقه. وتحية لجميع القنوات اللي تلاقاو معانا واللي كبروا بينا واللي تصوروا معانا ودرنا فيها هذا المقلب. عرفتي يا هدى كون حضرتي المقلب درنا فيها واحد المقلب هدى ما تبغيش هي وخديجة. هدى ما تبغيش. ويلي واحد المقلب درنا لها، قالت ياك لها اختي هدى، ياك اختي هدى، قولي عرفتي شنو الصراحة. دابا هي ما حطتش حتى فيديو وما طلعت حتى فيديو. قلت لها انا نصور الفيديو من قناة من الفيلم من هذا ديالي ونوريه نلوحو ليها باش الفيديو يطلع ليها هي، فهمتي؟ دابا صورت لها الفيديو من عندي في التليفون وغنلوحو لها البلوتوث، حتى شي فيديو ما طلع. ما بغاتش اختي نجلس حداها، انا كنقول لك كانت معايا قلت لها دابا واش انت كل فيديو غتبقاي تباني قالت معانا؟ لي انا غير جيت ندير الصلايه، قلت لك علاش تجي تجلسي هنايا؟ لا، لا راه اختي راه والله ما والله اختي قالت لها راه خصك تسبقي الصلاة من الفيديو. كاوني اختي هدى كاوني ياك اختي هدى. ولكن شوفوا والله العظيم الفيديو غيعجبكم، وهذا cadeau، هذا الفيديو cadeau ليها. يا ربي ان شاء الله يطلع عليها الفيديو. الله يسهل عليها. الله يسهل عليك حتى انت. وديروا لها الجيمات. جيمات وعندكم تجمعي، انا راه تنضحك. الله يرحم انا عليك. خديجة. خديجة مازال هي نعم. عرفتي علاش؟ حيت الفيديو بغينا الفيديو ديال فاطمة الزهراء وهذا يتعطى حقه. ان شاء الله ان شاء الله يسر. كل واحد يحط الفيديو ديالو الحق ديالو. شوفي غير منين قاعدين هدى في هاد البلاصة هي حاجة كبيرة بلا فيديو. ها الفيديو تا هما غير مستفين في التليفون، ولكن بنادم باش بقى له هذيك اللقطة ما كاين لاش هاد المركه وهاد الفرحة. وربي الا بغى لك شي حاجة واخا طير السما واخا تهبط الارض غتوصل لها توصل لها. ودعوا لينا معنا انا سبحان الله. هدى هدى يا مازال وديع. مفاجآت. مازال قلبي غير هذيك السيدة مازال مفهومه علاش؟ سخناتني. لا لا كتجي. لا سخناتني وباش زوينة جمعت لي التليفون. ما عجبك. وتسخون نفسي. هما كلهم بالفواطات. سخناتني. انت دابا فواطه انت. لا انا ما كنديرش الترحبين. ياك انت classe، انت classe عليهم شوية. لا ماشي لا classe. لا انا ماشي زعما دايرة هادو ما كيخدموش انا كنشقاو ولكن ارتاحيت فيها. بالنية. لا والله لا، لا. لا تبارك الله البحث انا صدمتني صراحة الله في الشغل ديالك. لا لا ما كندير والو انا. لا شوفي في الشغل ديالك والله صدمتيني صراحة ما شاء الله. والله الا سخناتني ودايره وحق الله الا لا، وجاب عليا التليفونات وجاب عليا ال chargeur بلا ما نبقى نقلب. بسطام لا. لا ما عنديش كاع البسطام وجاب عليا ال chargeur فين الا بغيتو بلا ما نبقى ننزل حل الباليزه سد الباليزه حل الباليزه سد الباليزه والله الا. ايوا مبروك على هذا المقلب، تكبر وتاخذ مقلب ان اخر. شاء الله. ايوا صافي ليلى. حتى انا خوتي امين اختي هدى. ديالي. درت مقلب في الزوج ديالي وما بغاوش المتتبعين. قالوا لي مروه واش غادي ندير؟ شي كيقول لي الله يعطيك الصحه، شي كيقول لي اش هادشي. والوالدة مسكينه يعني كتبغي الزوج ديالي لواحد الدرجة كبيره، كتقول لك ما عنديش الدراري، هذا هو ولدي، كيحن عليها وكيبغيها وكيقدرها. وتحياتي كبيرة للزوج ديالي راه خدام، الله يجعل ربي يسهل عليه. يا ربي يسهل عليه. بيبان الخير. آمين. ويعني ما عمر دار فيا شي مقلب، هذا اول مقلب يدير دار فيا وانا كنحضر خوتي راسي، نحضر راسي يعني فين ما كنت. ايوا كنا حداك وفرجناك. يعني خوتي شي راه كتسافر أختي صغيرة. خديجة هذه. وكانت حدايا ما قالت عرفتش. لك تجي. لا تجي ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. وانا حتى نتوما مرحبا أختي. واحد مني مقلب الزوج ديالك. الله يكبر بك اختي ان شاء الله. ما عندك لا علاش. لا لا لا، حاشا، لا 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 درويش، لا لا لا، ما يديروهاش، لا لا، ما يدير حتى شي حاجه. ومبروك على هذا المقلب. الله يخليك. الله تعيشوا وتاخذوا غيره. لا انا والله القسم يعني انا ماشي كنتاثر لانني انت شفتيني انا كي دايرة. لا، لا، ماشي لا. نديها حتى في الفيديوهات وداك الشيء، ما كنعطيش الفيديو. انا كنبغي المتتبعين، كنبغي نشارك كلشي، ولكن راكم عارفين دابا شري هنا وشري هنا والشقه المحل الله يسديتو. شوفوا والله ما كنسالي ورا الفيديوهات عندنا، ولكن والله ما كنسالي حيت علاش؟ حيت هاد الجماعة ما لقاوش بحالها. مرة في شحال كتكون. كنزخرو تعطي لهذا وتجيب لهذا وتحط لهذا. الله يسهل على الجميع ومبروك على هذا المقلب. ماشي اختي، ما داروا عجبنيش لي واحد المقلب. المقلب، داروا لي واحد المقلب، داروا لي واحد المقلب. خلاص اش كتكون فاتي. كنصوروا. قالت لي تجي ما تجلسيش حدا. جاتي تقول لها غنمشي نصلي، تقول لها كديروا فيديو بلاتي ندير معاك. بزاف ما تجلسيش اختي، دارت فيا. تقول لها شوف، قالت لها شفتي الفيديو اللي كان كتبقاي تباني معنا فيه، قالت لها الدلع ديال الصلاة هي الاولى درت. لا والله ماشي حيت عزيزه عليا، انت شتي ما كنتفرقش معاها. وانا ما نكذبش عليكم، انا يعني اللي شفت هكا بالخصوص فاش كنلقى الانسان كنحس به وكنلقاه انه صادق وزوين كيعجبني. غتمشيو دابا وغتخلي واحد البلاصة اللي هي كبيرة. اجي مرحبا بك والله. الله يسهل على ناس عائلتي المحبوبة طيبين كاملين. وناس مزيانين وناس كيبغيو الخير. مع السلامه.